على الدين كله وكفى بالله شهيدا شهادة نبتغي بها إن شاء الله تعالى من الديان وندخل بها مع الرجيل الأول دار الجنان الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم يوم نتجلى فيه ربكم باسمه الكريم ويغفر فيه للسائلين وآلاء السائل فرحة إن الإفطار وفرحة إن لقاء الرحمن على وإن لوجه الكريم ملك الدجال الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ألا وإن نبيكم صلى الله تعالى عليه وسلم قد أولى عليكم في هذا اليوم على كل من جميع النساء والفاضلة عن الرجال